ازيكم؟ النهارده هنعمل الكنافه النابلسيه من اسهل الكنافات، بسيطه وطعمها جميل. بس قبل ما نبتدي ما تنسوش تشتركوا وتدوسوا لايك وتفعلوا الجرس. هنحتاج تلت تقريبا كيلو كنافه على حسب الصينيه بتاعتنا، تقريبا 4 معالق سمنه سايحه وجبنه موتزاريلا. هقطع الكنافه قطع صغيره. الكنافه بتاعتي بتمط علشان طازه، كنت لسه عاملاها في فيديو، ممكن تشوفوه، هسيب لكم الرابط بتاعه تحت. هسقي بقى الكنافه بتاعتي بالسمنه السايحه. وهقلبها كويس عشان الكنافه تتشرب السمنه. بعد كده هجيب الصينيه بتاعتي واحط برضو فيها شويه سمنه عشان ما تلزقش وعشان تحمرها شويه من فوق بقى. هضيف الكنافه وهبتدي بقى اضغط الكنافه كويس جدا في الصينيه. بالسباتولا شويه، بايدي شويه، المهم تتضغط وتبقى على قد ما اقدر مستوى واحد. بعد كده هحط الجبنه الموتزاريلا بتاعتي، اي جبنه موتزاريلا جاهزه ومبشوره جاهز. حطوا زي ما انتوا عايزين، مفيش كميه معينه، هو تفضيل شخصي. هنحطها بعد كده في الفرن 10 دقايق، وبعد كده هنسويها على البوتاجاز من فوق. وهي في الفرن هعمل الشربات او القطر بسيط جدا. معيار ميه معاه معيارين سكر. انا هنا حطيت كوبايه ميه، وهضيف لكوبايه الميه كوبايتين سكر وليمونه. هقلبه واسيبه يغلي لحد ما يوصل للقوام اللي انا عايزاه، خفيف كده متماسك على خفيف. ما قلبتوش تاني، قلبته مرة واحدة بس. كده الشربات بقى جاهز، واهي الكنافة بعد ما سويتها في الفرن وقرمشتها شوية على البوتاجاز من فوق. هبتدي بالسكينة كده احاول افصلها عن الصينية، وعلى طول هقلبها. بس بقى بالشربات، هي سخنة والشربات سخن. يا سلام! بصوا لونها جميل ازاي، من غير لون ولا اي حاجة. السمنة بتدي الكنافة اللون بتاعها. بعد كده بشوية فستق مطحون برش زي ما انا عايزة. انا هعمل دورية في نص الكنافة. اعملوها وقولولي رأيكم فيها. بصوا بقى هنقطعها وهنشوف بقى الجبنة ازاي سايحة.
بصوا بقى الجبنة وبتمط، مش عايزة اقول لكم طعمها بيبقى عامل ازاي. انا هنا طبعا ايه دقت حتة وطلعت تحفة. بالهنا والشفا.